قصص وحكايات من كل شكل ولون، هنقولها ببساطة لكل طفل في الكون، بس المهم تركزوا معايا في المضمون فقط في برنامجنا كان يا مكان. يلا بقى بينا نسمع حدوتة النهاردة. حدوتة النهاردة اسمها جسمي بتاعي جسمي أنا بتاعي وبس أنا وبس. كان يا مكان، كان في زمان بنت جميلة اسمها جاسمين. كانت جاسمين بنت شاطرة ونشيطة وبتسمع كلام مامتها. وفي يوم من الأيام مامتها قالت لها: انت كبرتي دلوقتي يا جاسمين وبقى عندك 3 سنين، وفي شوية حاجات لازم تعرفيها كويس. ردت جاسمين وقالت قولي يا ماما أنا سامعاك. قالت لها مامتها: بصي يا جاسمين، جسم كل واحد فينا بتاعه هو وبس، ومش من حق أي حد إن يحط إيده على جسم التاني. سألت جاسمين مامتها وقالت: بجد يا ماما؟ يعني جسمي بتاعي أنا وبس؟ قالت لها مامتها: طبعا يا جاسمين، الكلام ده للولد وللبنت برضه، وعلشان كده ما ينفعش أي حد يشوف جسمك غير مامتك وبس. ولما تدخلي التويليت لازم تقفلي الباب عليكي كويس، ولو أي حد عايز يسلم عليكي ويبوسك حتى ولو كان من قرايبنا يبوسك من خدك بس، غير كده يبقى غلط طبعا. وكمان ما ينفعش تقعدي على رجل حد خالص، احنا خلاص كبرنا بقى، ومنغيرش هدومنا قدام أي حد. وفي أماكن معينة في جسمنا ما ينفعش أي حد يجي جنبها أبدا أبدا. سألت جاسمين مامتها وقالت: وإيه هي الأماكن دي يا ماما؟ فراحت مامتها جابت عروسة من بتوع جاسمين وشرحت لها الأماكن دي فين بالظبط. كانت جاسمين بتسمع كلام مامتها وهي مركزة جدا، وبعد ما مامتها خلصت كلامها سألتها جاسمين وقالت: طب لو حد حط إيده على جسمي أعمل إيه واتصرف إزاي؟ قالت لها مامتها: بصي يا جاسمين، لو حد حط ايده على جسمك او عمل اي حركة ضايقتك من اللي قلتها لك لازم ما تسكتيش وتزقي ايده وتجري بسرعة لبعيد، وتيجي تقولي لي انا او تقولي لبابا، واحنا هنعرف نتصرف ازاي. ولو كنا بعيد عنك صرخي بصوت عالي قوي وسمعي كل اللي حواليكي، وساعتها هو هيخاف ويبعد بسرعة. قالت لها جاسمين: حاضر يا ماما. كملت مامتها وقالت: واي حاجة تحصل لازم تحكيها لماما اول باول، محدش بقى يقولك ده سر بيني وبينك، او ما تقوليش لمامتك، لان مفيش بنت او ولد شاطرين يخبوا اي حاجة عن مامتهم. جاسمين سمعت كلام مامتها ووعدتها انها هتنفذه. وفي يوم من الايام جالهم ناس قرايبهم علشان يزوروهم، وهم عندهم جاسمين غصب عنها اتدلق عليها كوباية العصير وهي بتشربها. دخلت جاسمين اوضتها علشان تغير هدومها اللي اتبلت، وقفلت الباب عليها كويس زي ما مامتها قالت لها. وفجأة لقت جاسمين حد من قرايبها بيفتح باب اوضتها عليها من بره. قعدت جاسمين تصرخ وتنده على مامتها بصوت عالي. يا ماما. مامتها جت بسرعة وقفلت الباب عليها. قريبهم اعتذر لها وقال لها انه ما كانش يعرف انها كانت في الأوضة بتغير هدومها، وانه ما كانش يقصد. لكن مامتها فرحت جدا منها لانها اتصرفت صح، وقالت لها: برافو عليك يا جاسمين، انت اتصرفتي صح، انت بنت شاطرة، لان جسمك بتاعك انت وبس، وما ينفعش اي حد يشوفه غير ماما. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. حلوة ولا ملتوتة؟ كنتم مع برنامج كان يا مكان، اعداد وتقديم شيماء عبد العال، مونتاج واخراج بسمة علي، مع تحيات رابطة إبداع.